السلام عليكم. في هذا الفيديو نتاع لي ماتيماتيك فينونسيير غادي نشوفوا لي زانتيري كومبوزي، هي لا بارتي 4 جو بونس. غادي نشوفوا بعد لي نوسيون utiliser هاد لي زانتيري كومبوزي utiliser lorsque les intérêts acquis au cours d'une période s'ajoutant au capital initial pour le calcul des intérêts de l'année suivante. شنو هي؟ نمثلو نتايا كتجيب واحد 100,000 ياك كتحطها في الكونت ديالك كتحطها واحد العام، كتجيب لك واحد الفائده، واحد لي زانتيري كيزادوا لك واحد لي زانتيري. انت جبت 100,000 وتزادوا لك واحد لي زانتيري ديال 20,000، وشحال ولا عندك 120,000. العام الجاي على من غادي ابليكو لي زانتيري؟ ماشي ابليكو على 100,000 اللي جبتها في الاول، على 100,000 بلس 20,000 على 120,000. العام الاخر جبت 20,000 غتابليك على 140,000. العام الاخر جبت 20,000 160,000، وهي ماشيه. يعني لي زانتيري كيتجمعوا كيتحسبوا على لي على داك الكابيتال اللي جبتو نتايا بلس دوك لي زانتيري اللي ربحتهم. داكشي اللي هايا كيف قلنا ديم بيريود au cours d'une période s'ajoutant au capital initial، كيتزادوا للكابيتال انيسيال وكتابليك عليهم لي زانتيري جديد. اوكي غادي نشوفوا بعد لي نوسيون. valeur acquise correspond à la valeur acquise par un capital placé C0 après une période de placement. انت جبت واحد 100,000 اللي هي كان فاش كتكون الكابيتال نتاع المره الاولى هي C0، كابيتال 0 جبته وربحت عليه واحد فات عليه واحد لي زاني، كتشوف شحال كيولى، شحال تزادوا عليه نتاع شحال تزاد لك انت نتاع لي زانتيري. جبت العام الاول مثلو 100,000، من بعد واحد 5 ولات لك 150,000. الوغ كابيتال فالور اكيز ولا كابيتال ان هو هذاك 150,000 اللي ولات من بعد واحد 5. غادي نشوفوا الاخر. ها هي شنو هي الكالكول ديالها في الفورميل. كتساوي سي ان كتساوي سي 0 هو الكابيتال اللي جبتو الاول فوا 1 بلس الطو على بويسونس ان، ماشي فوا ان هنايا على بويسونس، كديرها في البويسونس ان حيتاش كيف قلنا راه الكابيتال كيضرب في لو طو، والعام الجاي كيوليو يتزادوا عليه على داك الكابيتال بلس لو طو، كتولي تخرج عليهم لو طو دانتيري جديد. غادي نشوفوا فالور اكطويال. واحد لو نوسيون جديده consiste à calculer la valeur aujourd'hui c'est zéro d'un capital dont on connaît le montant à une échéance. مثلو نتايا باغي تجمع واحد كابيتال تاع 150,000. شنو هي سي زيرو؟ غتقول انا خصني 150,000، يعني خصك تخرج شحال، خصك غادي بهذا الفورميل غادي تجبد شحال النهار الاول خصك تحط باش من ال5 سنين يولي عندك 150,000. مثلو خصك تحط غادي تخرج لك مثلو خصك تحط 100,000 باش من ال5 سنين تولي 150,000. هذيك هي سي زيرو، يعني شحال غادي تحط النهار الاول. غادي نشوفوا هاد اكزرسيس. فو بلاسي ان سوم دو 5,000 درهم اوتو 5% بوندون 4 ans. هيا 5,000 درهم هي اللي بلاسيتها النهار الاول، هي كابيتال زيرو، هي هذا. اوتو هي لو طو 5% بوندون 4 ans، يعني ان على بويسونس ان هنايا غادي تكون 4. غادي نشوفوا شنو غادي دير. بغينا نجبدوا الفالور اكيز اللي هي سي ان. غادي دير تساوي 5,000 اللي هي سي 0 فوا 1 بلس طو اللي هو 5%، هذه 0.05 هي 5 على 100 كتعطيك 0.05 على بويسونس 4 اللي هي نومبر داني كتعطيك هذه. هيا كيف تجي تشوف هنايا هاد لوطو ها هو ان هي لي زاني، هي هذيك سي 0. دابا غادي نجبدو يكون عندنا سي ان، هانا جبدنا هنايا سي ان اللي هو فالور اكيز. دابا بغينا نجبدو من انطلاقا منه غادي نجبدو سي 0 اللي هو الكابيتال اللي نحطوه النهار الاول. شنو غادي دير؟ ها الفورمي شنو غادي دير؟ سي ان هي الفالور اكيز فوا 1 بلس طو لا بويسونس ان. هنا ما غاديش تكون ان، غادي تكون موان ان. غادي نشوفو هنايا ها هي 60,000 و 6077.53 هي الفالور اكس اللي لقينا هنايا فوا 1 ها هي بلس طو لو طو اللي عندنا ينفسو على بويسونس. هنا كنا دايرين 4 هنا موان 4. علاش؟ حيتاش غادي نشوفوا الفالور اللي غادي نجيبوها نهار قبل ب4 سنين. بحال مثلو نتايا في الاخر منا 4 سنين ها شحال جمعت ديال ها شحال باغي تجمع منا لواحد 4 سنين. يعني غادي تقول اودي شحال خصني نحط دابا باش منا 4 سنين تكون عندي هاد الفالور. شحال خصك تحط؟ خصك تحط سيدي 5,000 درهم. هيا نفس الاخر اللي انطلقنا منه هنايا خرجت لنا هذه. انطلقنا بفالور اكيز وبغينا نخرجوا الفالور اكطويال، هيا خرجت لنا نفس الريزلت. اوكي يعني هذه باينه. غادي نشوفوا هنا في لو كا بارفوا كيعطيوك انك تجبد لو طو. غادي باش تجبد لو طو ولا باش تجبد ان غير بنفس الفورميل نتاع هذه نتاع الفالور اكيز. كدير اون سي كو فالور اكيز اللي هي هذه فالور اكيز ايت ايغال كابيتال 0 فوا 1 بلس تي على بويسونس ان. وحنا شنو دابا الانكوني اللي عندنا هو تي. الطو غادي نجبدوه من هنايا. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو هذه الفالور اكيز اللي هي سي ان مقسوم على سي 0 اللي هو كابيتال 0
على بويسونس. هنا شحال كان عندنا 4، ما غاديش دير 4 على بويسونس 1 سيغ 4. نمثلو لو كان عندنا هنا 5 ولا 6 ولا 7، مثلو 7 غادي دير 1 على 7 موان 1. هنا كان عندنا 1 بلس طو، غادي تجيبها هنايا تولي لك بلو موان، حيت غادي تبدلها البلاصه تولي بلو موان. ايتيغال 0.05. هاي الا درت هادي الفالور اكيز على الكابيتال على بويسونس 1 سيغ 4 اللي هي ان، هذه هي ان 1 سيغ ان موان 1، لحقاش من هنا كان بالبليس كي كتقلب له الاتجاه كيولي بالموان، كتساوي لو طو 0.05. هي اللي الا ضربتها في 100 غادي تولي لك 5%. الوغ باينه هذه كي نجبدوها. غادي نشوفوا دابا ان ميم اكزومبل افيك ان انكوني، يعني نفس ليكزومبل وغادي يكون عندنا ان انكوني. دابا شنو راه عندنا فالور اكيز وعندنا الكابيتال وعندنا لو طو، يعني شنو الانكوني هو ان. شنو غادي دير تساوي بحال هذه، غادي دير فالور اكيز سير كابيتال ايتيغال 1 بلس 0.05 اللي هو لو طو على بويسونس ان. غادي تهود منا ان، وشنو غادي دير؟ غادي دير هذا اللي يخرج لك من هنايا غادي ديرو لوغاريتم. لوغاريتم راه كاينه في كاليكاتريس، ما نعرفش قدامي كاليكاتريس شنو راك، المهم راه باينه اللوغاريتم تما. اللوغاريتم تاع هذا اللي غادي يخرج لك هذا الفورميل مقسومه على اللوغاريتم تاع هذا 1 بلس طو، غادي تخرج لك 4. هاي الا تحققت منها الاخر. وهنا شحال كان عندنا في ليكزيرسيس 4، يعني راه خرج هذاك هو. الوغ هادشي اللي كاين في الاخر، ومره الجايه غادي نديرو فيه لي زانويتي ان شاء الله.